دعائے برہتی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقسمت علیکم ایہا الارواح الروحانیۃ العلویۃ السفلیۃ وخدام هذه العہد الکبیر ان تجیبوا دعوتی وتقضوا حاجتی بعزہ برہتیہ کریر تتلیہ توران مزجل بزحبل ترقب برحش غلمش خوتیر قلنہود برشان کزہیر نموشلخ برحیولا بشکیلخ قزمز انغللیت قبرات غیاہا کیدہولا شمخاہیر بکہت ہتونیہ بشارش تونش شمخایا روح بحق هذا العہد الماخوذ علیکم یا خدام هذه الاسماء الانقیاذ فیما آمرکم به بعزة اللہ العزیز المعتز فی عز عزہ وأوفوا بعہد اللہ اذا آہدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا وبحق الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير احضروا واسمعوا واطيعوا وكونوا عونا لي على جميع ما آمركم به وتوكلوا بجلب جميع الخيرات والأرزاق والمنافع ودفع جميع المضرات عني وعما تحوط به شفقته قلبي وبحق الاسم العظيم الأعظم الذي أوله وآخره آلي وهو آل شلغ لعب یوبہن یہن یوہن وہن بیہمن تبکہن بتکفال الصنعی کعن عمیال بمطیع لکا یا آل جلزریال احترک من عصا اسماء اللہ اقسمت علیکم وعزمت بعالم الغیب والشہادة الکبیر المتعالی وبحق هذه الاسماء التي آہدتم بها النبی سلیمان بن داود علیہ السلام عند باب الهيكل الكبير وفي الأصل بلع شاقش وهو بعل شاقش مهرقش أقشى مقش شقم نهش ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا وبحق أحيا إشراهيا أذنائي أسباء سؤال شدايا وبحق أبجد وزحت وبحق بتد زهج واح وبحق بدوه أجهزق وإنه لقسم لو تعلمون عظيم الوحى العجل الساعة بارك الله فيكم وعليكم